التلبية اللي هي يقصد بها قولنا كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يلبي: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك. وفي زيادة لو قلت والملك لا شريك لك، أيضا هذا وارد. هذه التلبية الرجال يرفعون فيها أصواتهم، ورفع الصوت بالنسبة للرجال سنة. الرجال يرفعون أصواتهم بالتلبية، ولما نقول يرفعون أصواتهم يعني ليس معناه الصراخ، وإنما رفع الصوت بحيث ما يشق على النفس ولا يؤذيه. لكن بالنسبة للمرأة لا يستحب لها أن ترفع صوتها بالتلبية، لكن هي تلبي تسمع نفسها، يعني ليس في سرها وإنما تسمع نفسها. وإذا لم تكن يعني في محضر رجال أو كذا مجموعة من النساء ما في بأس ترفع صوتها قليلا. وهو الحكم العام أنه مكروه أنها ترفع صوتها، لكن ليس حراما، لأن صوت المرأة ليس عورة على الصحيح. بالنسبة للوقت الذي يتوقف فيه الحاج عن التلبية، سواء طبعا رجل أو امرأة، وهذا ما يحتاج إلى تنبيه، لأن البعض يستمر بالتلبية دون أن يعرف متى يقف عن التلبية. التلبية تبدأ من وقت الإحرام، لما نلبس الإحرام وننوي ندخل في النسك تبدأ التلبية إلى أن يرمي الحاج جمرة العقبة يوم النحر. لما ترمي جمرة العقبة يوم النحر فتقطع التلبية. أول حصى ترميها في مكان الجمرات، أول جمرة تلقيها في مكانها، خلاص تقطع التلبية، لأنه ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يزل يلبي حتى بلغ الجمرة، يعني جمرة العقبة. فلما رمى جمرة العقبة لم يلبي بعدها. وهذا يعني وردت فيه الأحاديث الصحيحة. هذا بالنسبة للحاج. المعتمر يقطع التلبية إذا استلم الحجر الأسود. أنت من وقت الإحرام تلبي إلى أن تبدأ بطوافك، استلمت الحجر الأسود أو لم تستطع تشير إليه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال يلبي المعتمر حتى يستلم الحجر.